بعد ما جريت واتمرنت لسه جاي من الطريق اللي هو طريق المناشي، ورجعت الى الدائري لان احنا ساكنين جنب الدائري كده، يعني الحمد لله رب العالمين عندي كذا مكان جنب الدائري، فبضطر ان انا ايه اخدها صلانسيه كده بدل ما اركب عربيه وبتاع. خلصت تمرين، وصلت المسافه معينه الحمد لله رب العالمين. وعلى فكره يا شباب، انا لو عايز امسك مركز شباب ولا نادي ولو عايز اعمل صاله، انا كنت عامل اكاديميه وقلت لها اسسها الحمد لله رب العالمين، عندي ميداليه الواحده، وعملت الورق بتاع 3 اكاديميات بملكي. ولكن لقيت ان لازم اكون انا مقتنع بنفسي قبل ما امسك نادي او قبل ما امسك مركز شباب. انا مسكت نادي الترسانه، لقيت في حاجات بلاوي. واحد كلهم ما بيتمرنوش، مدربين ما بيتمرنوش، يقول لك انا مدرب ويضحكوا عنا، يعني حاجات كتير قوي. الواحد مش عايز يجيب سيره حد، الله يسهل لهم. قبل ما تمسك مكان لازم تكون مقتنع ان انت تكون قد المكان ده. مش قد المكان ما تمسكوش. لازم تكون مقتنع انت بتعمل ايه، مقتنع ان انت تكون مقتنع بنفسك ان انت ملم بكل حاجه، عشان ممكن تاخد الفريق تجري بيه، ممكن تاخد الفريق تتمرن بيه. فلازم تكون كفاءه، مش ان انت تقول انا مدرب واصلا كرشك قد كده، انا لاعب منتخب مصر. ما اكدبش عليكم، احنا مش هنكذب زي المدربين الكذابه اللي بتكتب حاجات في بوستات وهم مش عاملينها، مش واخدين ولا بطوله عرب ولا بطوله افريقيا ولا بطوله عالم. وبعدين بطوله عالم زمان وبطوله افريقيا زمان غير دلوقتي خالص، خلوها اوزان. يمكن الناس كانت بتلعب كلها ما فيش حاجه اسمها وزن. زمان كان بطل العالم بيبقى بطل عالم هو واحد بس، بطل العالم بيبقى واحد بس. يمكن دلوقتي بقت اوزان، وبقت انا في وزن 60 كيلو مطلع ناس ما شاء الله لا قوه الا بالله، يعني ناس ليها اسامي دلوقتي ومعروفين على مستوى مصر والعالم. ولكن ما واحد سالني بيقول لي هو انت خدت بطوله دوليه؟ واحد يعني كبير محترم يعني بيحاول يستهزأ بيا يعني. قلت له ما اكذبش عليك، انا ما لعبتش عالم من مصر، ولا دخلت منتخب مصر هنا، ولكن ما ادونيش فرصه ان انا العب عالم. احنا زي ما قلنا قبل كده، لان هو كان واحد بس، 3 هم اللي بيطلعوهم يلعبوا بطوله العالم، او 4 كوميتيه، 3 كوميتيه وواحد فردي او 2 فردي، والكاتا برضه كان 1 فردي و3 كاتا، وساعات اللي بيلعب فرد ده بيلعب مع الجماعي كاتا. كان صعب الموضوع زمان، يعني اما يكون 150 واحد في المنتخب ويختاروا منهم 5 6 أو 10. في ناس كانت بتخلع بقى في امريكا في السفريات. ارجع تاني واقول لكم، انا لعبت دولي بس مش في مصر، ورحت الامارات ورحت السعوديه ورحت تركيا ورحت قبرص. في مصر ما عمري ما هلعب، يعني في مصر كل ما اجي امسك مركز شباب او نادي مش عايزين يمسكوني. هم 3 4 بمنطقه الجيزه، و3 4 مدربين تبع دايره امبابه، وواحد في البراجيل، وواحد في وسيم. مع الاسف يعني ناس بتكره نفسها ومش عايزين الخير لاي حد، وبيفكروا ان هم يكوشوا. يا عم ده الموت بياخد اي حد يا عم، والعيا بياخد اي حد، والمرض بياخد اي حد. انتوا في ايه؟ مش عايزيني في وسطيهم. يقول لك ده مش عايزينه في اسره الكاراتيه، ده بيروح ينط على الانديه والمراكز. طب انا سايبها لكم خالص، وبتمرن مع نفسي وبجري لوحدي، وانا عارف امكانيات نفسي، ومش محتاج ان شهاده من اي حد منكم، لان شهادتكم مجروحه. شهادتكم، ما انا مش شايف ان انتوا ولا كفاءه
ولا عندكم اي امكانيات خالص. فحتى لو واحد بيقول لك انا خبير، واحد يقول لك انا مش عارف كام دان، واحد كل دوت انا مش مقتنع بيه بصراحه. انا مقتنع بربنا ثم بعد كده نفسي انا، لان انا اتمرنت وانا صغير من هنا، كنت بجري من هنا للهرم. كان معايا صالح لول الله يرحمه، ان كان مات او الله يسامحه وان كان عايش ويديله الصحه. وكان معايا، كنا بنروح من امبابه لغايه مركز شباب الكوم الاخضر عند واحد اسمه الكابتن طارق الله يمسيه بالخير. كان ماسك مركز شباب الكوم الاخضر، وكنا بنكمل بقى يعني بجري من امبابه، كنا بنكمل لغايه الهرم فوق اخر هضبه. والله العظيم هو يقول الكلام ده الكابتن طارق. وكنا بنرجع، انا بقول له كابتن طارق، هو كلنا بسن بعض، وكنا ساعتها في احزمه زي بعض، ما فيش حد احسن من حد، وكان في حب. وكان معايا محمد عبد الفتاح برضه دوت اتظلم في وسط العيال الصغيره اللي ما بيدوش تقديره. محمد عبد الفتاح برضه هو اللي ظالم نفسه، يروح يمرن مع عيل صغير، مع واحد لسه متعلم اول امبارح كاراتيه مع الاسف، وما بيدوهوش اللي هو قدرته، ولا منطقه بتقف مع حد مع الاسف يعني. وفي ناس كبيره في المنطقه ما بتديش القديم اي حقوق من حقوقه، ومعتبرها كله زي بعض. انا اسف يا شباب، دردشه شويه على الماشي. بقول لكم جزء من كابتن حسن سلطان. بنكمل جري بقى لغايه مدينه السادات وشارع القوميه وعزبه المفتي من فوق الدائري. كان معكم حسن كاراتيه، شهرتي حسن كاراتيه طبعا في امبابه، واسم حسن سلطان العدوي، والكابتن حسن سلطان، ومدرب كاراتيه بقالي اكثر من 35 سنه. وان شاء الله القادم خير، وان شاء الله الى الامام، وربنا يدينا الصحه. هي مش دايما حد يا كباتن، يا ناس، يا بتوع الاتحاد، يا بتوع المنطقه، هي مش دايما حد. والكراسي لو دامت ليكوا ما كنتوش قعدتوا، ما دامت لغيركم ما كنتوش قعدتوا عليها. يا بتوع منطقه الجيزه بيطبطب على ظهري يقول لي خلي واحد يسجلك وبعدين احنا نحطك في لجنه. يا عم مش عايز اتحط في لجنه يا عم، خلاص حطوا الناس اللي انتوا بتحبوها والناس اللي عيبكم في لجنه. شكرا، السلام عليكم. كان معكم حسن سلطان من فوق الدائري، جاي من مناشي تمرين وجاري، بادئ الحمد لله رب العالمين من الساعه 6. السلام عليكم.